Just hit a button, Morty. Give me a beat. Oh man, okay, alright. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. اليوم جايب لكم فيديو فريد من نوعه، ان شاء الله يعجبكم. اسرع عمال بالعالم. احب اني اشوفه واول مرة راح اشوفه وياكم، وان شاء الله يعجبكم. ما شاء الله. شلون يعني صراحة اهنيهم يعني. واتوقع ان اللي قاعد يحذفه ترى ثقيل، يعني في اسمنت يمكن او شيء، بحكم انهم عمال. يا سلام يا سلام، الصراحة okay، توقعت انه بس من تحت ليه فوق راح يوقف، ما توقعت انه من فوق ليه بعد الطابق الثاني بعد يعني. فالصراحة عافية عليهم. okay، يحفرون يحذفون، والثانيين اللي فوق يحفرون مرة ثانية ويحذفون فوق. okay، يعني هو يعني يقدر، يعني في ناس قاعدين هني يقدر يعطيهم الشبل وهم يعطون الريال بدال لا يحذفه ويسوي اكشن، بس هم قرروا انه يسوون اكشن، ف يعني عافية عليهم، برافو. ورد له اياه مرة ثانية، يعني ما كان يحتاجه، كنا قاعد يقول له ليش اعطيتني اياه؟ هاك اخذه. okay، بيحذفه مع طين، بيعطيه طين يعني. wow wow، okay، قاعد يحلق، الظاهر انها مسابقة. مسكين الخروف والله، مسكين الخروف. خوش مسابقة هذه، أول مرة أشوفها الصراحة. أتوقع أن اللي على اليسار راح يفوز. okay، أتوقع أنه فاز. okay، هذيل الظاهر إنه قاعد يصلحون ماكينة سيارة أو الله العالم ايش قاعد يسوون، بس أحس اللي على اليمين الصراحة وايد سريع، يمكن قاعد يرتب الأغراض أو okay. هذا قاعد يسوي عيين، قاعد يحسب له الوقت، بيسوي بيتزا، اتوقع راح يسوي بيتزا. الصراحة ودي اشوف شلون بيسويها يعني. okay، okay، ما كملوا الفيديو، كان ودي انه يكملونه الصراحة، يعني حتى الوقت ما وقف، بس سريع كان الصراحة. هذا ما ادري ايش يعني. على ما اعتقد انه خام وقاعد. هذا مو عامل يعني، استغربت انه حاطينه، بس ما شاء الله عليه فنان. لا والله بلى، يعتبر سريع ما شاء الله. ياخذ اكياس يمكن تراب، قاعد يحطهم على الكتفه ما شاء الله، للحين قاعد. okay، يحط يا سلام ما شاء الله، ما له داعي سيارة ما شاء الله. okay، يا سلام، هذا satisfying صراحة، يعني شلون قاعد يحط الطابوق بطريقة حلوة ملفتة يعني للنظر. okay، هذا خيار قاعد يشيل القشر منه، صراحة خوش طريقة هذه. okay، مو بس قاعد يشيل القشر، الظاهر قاعد يسوون شيء بالقشر، ما ادري شنو هو، بس ما شاء الله وايد سريع هذا، برافو عليه. برافو عليه. اسمته قاعد يشرحها، قاعد يشيل الاعضاء طبعا اللي ما تنوكل. بلى، اللي شاله قبل شوي الوكل يعني، بس الحين اللي قاعد يشيله الظاهر ان الشوك اللي بالسمته. انا لوهله عبالي cornflakes، بس الظاهر انه مو cornflakes، عين يمكن او شيء، ما ادري شنو هذا. اذا تعرفونه كتبوا بال comments، ما ادري شنو هذا. okay، هذه ماكينة اتوقع انها عشان يحددون فيها الشارع، يعني يحدد الشارع بنفس الوقت. ما شاء الله. بنفس الوقت قاعد يحط ممنوع المرور. يا سلام، okay، ما شاء الله، اسرع واحد شفته يقصص موز بحياتي. okay، يسوي حركات بعد، يا سلام، يعني فوق ما انه هو سريع يسوي حركات بعد. ما شاء الله سريع، بنفس الوقت احس انه ما في ولا غلطة. برافو عليه. اتوقع انه قاعد يسوون طابوق. okay، هذه اتوقع انها قاعد تسوي سجاير، صح؟ تحط سجاير داخل العلبة. انا توقعت ان العلبة تصير بماكينة، بس هي ما شاء الله عليها الظاهر احسن من الماكينة ما شاء الله. سريعة وايد ما شاء الله، ما شاء الله. توقعت ان السجاير يسوون العلبة داخل الماكينة او شيء، بس هذه يمكن العلبة نفسها هذه hand made تعتبر، ما ادري والله. okay، هذا كاشير. احسه ما قاعد ياخذ شيء. مستحيل. احسه بس كذي قاعد يسوي، ما قاعد ياخذ ولا شيء. بس بعدين استوعبت إن بلا قاعد يوزع وقاعد ياخذ فلوس. okay، هذا ايش قاعد يقص؟ موز؟ شيء عجيب. لا هذا مو موز. ما ادري، لا يتفنن بعد، يرجع لورا وقاعد يقصص. يا سلام، يا سلام. هذا اتوقع نفس الشغل اللي طاف اللي كان بال drill، بس هذا بايده قاعد يسويه، وهم سريع الصراحه. اللي وهل عبالي طق ايده وشالها، قلت مو والله. برافو برافو، صدق سريعين كانوا. اللي حبيته الصراحه مال الموز حسيت انه وايد سريع. ما عندي مشكله اروح مطعم بس اشوفه يقص لي الموز وامشي، بس حتى ما اكل طبق لهالدرجه، وايد حبيته. ان شاء الله استانستوا بالفيديو، وكانت هذه نهايه الفيديو. اتمنى انكم استمتعتوا، واذا استمتعتوا please like و share و subscribe، وان وان شاء الله اشوفكم بالفيديو الجاي، والسلام عليكم.